Parce que حنايا la plupart خلينا نشوف البرازيل كاع بالون، 91% شعب الجزائر كاع بالون، هذيك اللي يعني بزاف في الملاعب les supporters. Parce que حنا نحبوا كرة القدم، وكرة القدم الجزائرية ما ناقصة شوية. المنتخب هو أحسن، حنا نحبوا المنتخب، الله غالب نحبوا العلام حنا. على بالك بلي حنا الشعب الجزائري كاع يلعبوا البالون من الصغير حتى الكبير، كاع بالون، وكاع c'est des chauvins، وكاع يسيبورتيو، وكاع يطلعوا للسطاد هما بالدراري بالنساء، راك فاهم. هادي اللي يتبعوا البالون حنا بزاف، même دراري صغار من الصغير حتى الكبير كاع يتبعوا البالون. هي اسباب على حسب الشعوب. هنا الكره الجزائرية هي الشعب الجزائري يتغذى من الكره الجزائرية، هي جزء من الكره الجزائرية، هي جزء من الشعب الجزائري. والسبب انه متعلق كثير بالكرة الجزائريه، وهو يفضل الكره الجزائرية على السياسة، الكره على السياسة. Parce que كي تشوف au niveau des clubs il y a beaucoup de problèmes، المشاكل بزاف، المشاكل اكثر من البالون، فهمت؟ على هذه la différence، هذا هو. لا لا، انا supporter الفريق اكثر من المنتخب. انا نحب فريق مولوديه الجزائر، مناصر مولوديه الجزائر. انا نحب مولوديه الجزائر، نحب المنتخب الجزائري، بصح انا نحب منتخب مولوديه الجزائر اكثر من المنتخب الوطني. حب الوطن، حب الوطن هما كلش، هما وزارة السعادة عندنا في الجزائر. ما كاش à part هما، ما كاش. حنا بالون تاع ال championnat تاعنا شوية شويه، ماشي بزاف. منتخب متالق parce que les joueurs من جاليات واحد اخرين، ما من بلدان واحد اخرى، فاهم؟ بصح شنو، الجزائريين في الاصل. إيه، parce que المنتخب بلادنا، هذه هي شغل لازم تسيبورتيها، بلادك في القلب، ماشي كيما المنتخب، ماشي كيما الفريق تاعك. إيه، puisque يحبوا الوطن تاعهم، يحبوا الجزائر ويحبوا الوطن تاعهم. كاين وكاين، انا بصح اكثر كاع يتبعوا المنتخب، خاطر المنتخب حنايا كما نقولوا هو اللي لمنا كاع يتيك فاهم. donc انا نحب l'USMA، بصح ماذا بيا انا تربح الجزائر اكثر خير من تربح l'USMA، فاهمني كيف؟ نحب المنتخب انايا. ما عندناش بطوله، كانت بكري بطوله زمان، دوكا ما كاش بطوله، ما كاش لاعبين، ما كاش واحد يخدم هدف هكا وحده ولا.